السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديال لا ستاتيستيك ديسكريبتيف على القناة ديالنا في اليوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله الحصة الثالثة. كما قلنا أننا غادي نديرو لي كورات غادي يكونوا بروفيسيونيل، داكشي علاش الحصص كيكونوا طوال، كيكونوا فايتين نص ساعة، لأن كنشرحو جميع لو بوين اللي كاتبين خاصنا نشرحوهم مزيان. بالنسبة للناس اللي جاو أول حصة دونك خاصهم ضروري انهم يمشيو يشوفوا الحصص الفاتين. درنا جوج حصص مهمين بزاف باش انك تفهم هاد الحصه هادي. الحصه الاولى شفنا فيها واحد ديفينيسيون او ما يسمى بالانتروداكسيون جينيرال على لا ستاتيستيك ديسكريبتيف، وشفنا لا ديفينيسيون ديال لا ستاتيستيك ديسكريبتيف اكسيتيرا. والحصه الثانيه تطرقنا المرحله الثانيه في لا ستاتيستيك ديسكريبتيف وهي لو طابلو، كيفاش كننشئوا لو طابلو. شفنا فيه لا موداليتي، شفنا فيه لو افيكتيف، شفنا فيه لو افيكتيف كومولي، لا فريكونس كومولي، لا بورسونتاج اي لو افيكتيف cumulé décroissante et la fréquence cumulée décroissante حيث أن هادو croissante، هادو effectif cumulé croissante وهذا fréquence cumulée croissante وهادو décroissante. وشرحنا كيفاش أننا كنعمروا هاد لا طابلو ستاتيستيك. الناس اللي ما فاهمينش كيفاش يعمروا لا طابلو ستاتيستيك ما عليكم إلا أنكم ترجعوا الحصة الفايتة. سي تري بيان. وشفنا لا كورب كيفاش كنديروا الدياغرام اون باطون، وقلنا لا دياغرام اون باطون صالح لاش؟ صالح الكاركتير كونتيتاتيف ديسكري، لان حنايا في الحصه الفايته شفنا غير لا كاركتير كونتيتاتيف ديسكري. مازال ان شاء الله غادي نشوفوا لا كاركتير كونتيتاتيف كونتيني، وغادي ندوزو في نفس المراحل اللي دزنا فيهم بالنسبه للديسكري. سي تري بيان. الو قلنا ان الدياغرام اللي صالح بالنسبه للكاركتير كونتيتاتيف ديسكري وهو الدياغرام اون باطون. سي بيان. الوغ نشأناه وقلنا ان الدياغرام اون باطون كيكون عندنا لاكس اكس كيكون فيه اكس اي وهما لو موداليتي، وبالنسبه لايغريك كيكون بدلاله ان اي وهما الافيكتيف، او بدلاله لا فريكونس. انت كتختار اللي بغيتي، ومن الاحسن كنديروا ان اي دونك راه لا ميم شوز. الا بغيت دير بدلاله لا فريكونس كديروا. سي تري بيان. دابا نشوفوا واحد الحاجه اخرى، نكملوا دابا على الحصه الفايته. بوليغون ستاتيستيك، حيت كنقولوا بوليغون ستاتيستيك هو واحد لا كورب. سي بيان. هاد البوليغون ستاتيستيك فيه جوج انواع، كاين بوليغون دو فريكونس ولا بوليغون ديال اش دو افيكتيف. دونك نتايا على حساب الدياغرام اللي صايبتي. الا صايبتي لاكس او اكس او ايغريك عفوا، هذا اللاكس هذا رسمتيه بداله ان اي يعني بداله الافيكتيف، فانه هاد لا كورب هذا اللي نرسموه بالحمر هو كيكون في الرؤوس ديال هادو، هنايا. دونك ها هو لو بوليغون ديالنا، ها هو كيكون بحال هكا ويمشي هكا ويمشي هكا وهكا وهكا وهكا. شي سامبلومون هذا هو اللي كيتسمى بوليغون ستاتيستيك. وقلنا فيه جوج انواع، كاين بوليغون افيكتيف وكاين لا بوليغون دو فريكونس. الا شئنا هاد لاكس او ايغريك بدلاله لو فريكونس شي سامبلومون هذا كيتسمى لو بوليغون دو ان فريكونس. صافي. سي بيان. دابا هاد لو بوين هادي تطرقناها. دابا نمشيو ثاني حاجه، لو كورب كومولاتيف تراسي ا بارتي دو effectif cumulé croissante et effectif cumulé décroissante. C'est bien. Ou fréquence cumulée croissante et fréquence cumulée décroissante. C'est simplement يعني إما غادي نرسموه بدلالة la fréquence cumulée décroissante ou la fréquence cumulée décroissante ou la fréquence cumulée croissante، أو باستخدام le effectif cumulé décroissante et effectif cumulé croissante. سي بيان. الوغ كيفاش غادي نرسمو هاد لا كورب ديالنا؟ سي سامبلومون غنمحيو هاد لا كورب هذا ونكملو. شوفوا معايا مزيان.
الوغ نرسمو لا كورب ديالنا سي بيان. الوغ هنايا نحاولوا ان نختاروا واحد السلم مناسب. سي بيان، هنا كيكون بدالة اكس اي، وهنا على حساب الا بغيت دير بدالة لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت اي لا ايفيكتيف كومولي ديكرواسونت كنديرو ان اي. سي بيان. بغيتي العكس، بغيت دير بدالة لو فيكتيف كومولي ديكرواسونت لا عفوا لا فريكونس كومولي ديكرواسونت لا فريكونس كومولي كرواسونت كدير هنايا اف اي. صافي سي تري بيان. الوغ اكس اي نختارو دونك سلم مناسب على حساب اكس اي اللي عندنا هنايا 3 2 اكسيتيرا 16. يعني من الاحسن نديرو كل مربع فيه جوج. دونك نديرو هنايا جوج 4 6 8 10 12 14 16. سي تري بيان. الوغ دابا نمشيو لان اي. ان اي ركز معايا هنايا. ان اي وهي اللي عندنا هنايا لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت ولا ديكرواسونت بحال الا شفنا له اللي عنده هنايا اللي كبير شكون هو 30. لا ميم شوز حتى هنا لو ايفيكتيف كومولي ديكرواسونت هو 30. يعني 30 يعني من الاحسن نديرو كل درجه. كاين اللي غادي يدير كل درجه فيها 3، كاين اللي غادي يدير كل درجه فيها 4 اكسيتيرا. حنا نديرو كل درجه فيها 4. صافي 4. صافي ها هي. دونك نحاولو نكبرو. ها هي هادي نسميوها 4 صفر 4. ها هي كل مربع فيه 4. 4 زائد 4 8. ها هي دونك 8 زائد 4 12. دونك حتى 30. دونك زيد زيد لها 4 يعني 16. سي بيان. 16 زيد لها 4 هي 20. 20 زيد لها 4 24. 24 زيد لها 4 هي 28. 28 زيد لها 4 شحال هي 32. صافي حبسنا هنا حيت حد 30 حيت عندنا لو ايفيكتيف كومولي ان اي حد 30. سي تري بيان. شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ حنايا غادي نكتبوا للبروف هذا اللي غادي نرسمو بالخضر هو ان اي. يعني بالنسبه للايفيكتيف ان اي وهي الايفيكتيف دونك حنا نديرو هكا لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت اللي بالخضر هو لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت. مزيان. الوغ شوف معايا لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت هو الذي رسمو باللون الاخضر. الوغ لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت اش كيقول لنا؟ كيقول لك انه في الحاله فاش كتكون عندنا اكس اي كتاخذ لنا 3. يعني كتاخذ لنا 3. ها هي 3. شحال كتاخذ لنا لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت؟ كتاخذ جوج. يعني اكزاكتومون الوسط هنا جوج. ها هي مزيان. الوغ من 3 ل 7. مزيان. في راه 7. ها هي 7 جات هنايا. يعني انا من 3 ل 7 كندير واحد الخط هنايا. صافي ها هو مزيان. صافي من 3 ل 7 و اكزاكتومون من 7 ل 8 عاوتاني ندير واحد الخط، ومن 8 ل 10 لا ميم شوز، ومن 12 ل 15 لا ميم شوز، ومن 15 ل 16 لا ميم شوز. صافي فهمتوا؟ سي تري بيان. دابا غادي نمشي لو بوين 7. 7 الوغ لو ايفيكتيف كومولي ديالها كرواسونت هي 8. كنمشيو ل 7 نمشيو ل 8 اكزاكتومون جات 8 هنايا. يعني ها هي 8. سي تري بيان. دونك من 7 ل 8 عندنا خط ها هو لا ميم شوز. سي بيان. ها هو كيما كنشوفوا حنا نشأناه. الوغ لا ميم شوز غنمشيو عاوتاني لاش شكون اللي تابعه 8. الوغ 8 ها هي شكون اللي عندها 8 عندها شحال ليفيكتيف كومولي كرواسونت ديالها هي 15. يعني 15 فين جات 15 اكزاكتومون نقولوا تقريبا هنايا طن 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 طن. يعني 8 15 يعني غتجي هنايا. ها هي سي بيان. الوغ ها هي من 8 لاش من 8 ل 10 نديرو خط من 8 ل 10. ها 10 اكزاكتومون تقريبا بحال هكا. هاي مزيان 8 ل 10 لا ميم شوز. 10 عاوتاني لي ايفيكتيف كومولي ديالها هي 23. الوغ غنمشيو ل 23 هادي 24 اكزاكتومون 23 اللي تكون بحال تن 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 هكا. دونك هنايا 10 دونك كتكون هنايا لو بوين ديالنا. مزيان. ها هي دونك جات في 23 ياك بعدا. الوغ هنا 23 دونك من 10 ل 12 من 10 ل 12 ها 12 دونك 12 تجي هنايا اكزاكتومون غادي يكون عندنا واحد الخط داير بحال هكا تقريبا. صافي
سي تري بيان. دونك لا ميم شوز هنايا، دونك نتوما بالمسطره اكسيتيرا كيخرج لكم داكشي اكزاكتومون مزيان صافي. دونك هنايا كنرسم هنايا تقريبي، دونك هنايا اكسيتيرا 12 عندنا في ليكسيكيمي 27، يعني 12 غتكون بحال هكا حتى ل 27. في راه 27 هي تجي هنايا. سي بيان، دونك 12 27 سي بيان 27 و 12 لاش ل 15، يعني تجي لهنايا 15 هي الوسط هنايا تن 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 اوكي ها هي صافي. الوغ لا ميم شوز عاوتاني هنايا، عاوتاني من 15 في الافيكتيف كيميلي ديالها 29. 29 يعني هادي 28، يعني 29 فوقها شويه. دونك نقولو هنايا اكزاكتومون هنايا صافي. غادي دير لها حتى لاش حتى ل 16، من 15 حتى ل 16 سي بيان. ومن 16 شنو عندنا فيكتيف؟ عندنا 30. 16 طن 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 نديرو لها بحال هكا 16 حتى ل 30. 30 فوقها نيت غير شويه، ها هي صافي. ونديرو هكا واحد الخط. سي تري بيان. هذا هو كيتسمى لنا الدياغرام ديالنا، لو كورب ديالنا. سي بيان. هذا بالنسبه الافيكتيف كوميلي كرواسونت. افيكتيف كوميلي كرواسونت حنا شئنا. دونك هادو، دونك الا رسمتيها اكزاكتومون بمسطره مقاده غتخرج لك اكزاكتومون هادو راه مقادين. الوغ غنرسموك هنا باش يبان. الوغ هاد المسافه هادي من هنا لهنايا شكون هي؟ من هنا لهنا، من هنا لهنا هي ان ان، قيمه ان ان. من هنا لهنايا هي القيمه ديال ان 2. من هنا لهنايا هي القيمه ديال ان 3. من هنا لهنايا هي القيمة ديال ان 4. من هنا لهنايا هي القيمة ديال ان 5. من هنا لهنايا هي القيمة ديال ان 6. ومن هاد الشوية هذا هو القيمة ديال ان 7. إلا شتي ان 7 شحال كتساوي لنا؟ ان 7 هي ان 1 ان 2 ان 3 ان 4 ان 5 ان 6 ان 7. ان 7 هي الصغيرة، انت صغيرة المسافة بيناتهم. دونك ها هي ان 2 شحال كبيرة شوية، كبيرة عليها شوية. فهمتي داكشي علاش خدات لنا جوج. عندك 4 دونك راه كبيره على جوج، يعني كبير عليها. شوف هذه 8 دونك خاصها تكون كبيره بزاف، ها هي. دونك اكسيتيرا 7. دونك الا رسمتي راه غادي كيكون بين اكسيتيرا دونك 6 وها جوج عاوتاني صغيره. دونك القيم اللي بين هادو هما لو ان. سي بيان، هما لو افيكتيف ان اي. سي تري بيان. الوغ دابا نشئنا لو افيكتيف كوميلي كرواسونت. نقدروا نرسموا افيكتيف كوميلي ديكرواسونت. الوغ نرسموه بالزرق نيت لو افيكتيف كوميلي ديكرواسونت. اش كنا قلنا ديكرواسونت؟ كيقول لكم 3 هنايا ها هو لو افيكتيف كوميلي ديكرواسونت. في الرا ها هو لو افيكتيف كوميلي ديكرواسونت. يعني عندك هنايا 30. دونك هنا 3 تجي 30 إلى 30 نقولو اكزاكتومون بحال هنايا. سي بيان. يعني من 3 حتى ل 7، حتى ل 7 غادي يكون خط هنايا مزيان. دونك من 3 حتى ل 7 سي بيان. الوغ وعاوتاني من 7 حتى تعطينا 28، يعني ننزلو شويه 28. من 7 حتى لاش حتى ل 8، يعني من 7 حتى ل 8، يعني من 7 حتى ل 8 واحد الخطيوط صغيور هكا صافي. دونك اكزاكتومون اجي هنايا نزيدو هكا ها ل 8 وهادي نطولو شويه. سي بيان. من 7 حتى ل 8 حنا هنا. ومن 8 شحال عنده 22. 22 جات هنايا في النص ديال هذاك 22. ها هي. الوغ هنا من 8 حتى لاش حتى ل 10، حتى ل 10 طق. ها هي من 8 حتى ل 10 حنا حطينا خط. دونك راه باينه كيفاش كنمشيو. من 8 حتى ل 10 حطينا حتى 10 شحال فيها 15. الوغ 10 15 16، يعني 15 تكون هنايا طن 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 طن. نقولو هنايا تقريبا ياك من 10 لاش حتى ل 12. من 10 حتى ل 12 يعني هاد زاد شويه بحال هكا. سي بيان. نرسمو عاوتاني ب 12 شحال فيها؟ عندها 7. 12 7 يعني تجي لتحت هنا شويه طن طن طن. ها هي 12 جات 7، يعني ب 12 ها هي 12 7. سي تري بيان. من 12 حتى ل 15 حتى لهنا ها هي. سي بيان. الوغ من 15 شحال فيها؟ 15 فيها 3. 15 فيها 3 يعني جوج تكون هنا 4، هنا 3 تكون فوق هذه شويه ها هي 3. الوغ من 3 16 مزيان. و 16 هنايا شحال فيها؟ 16 شحال فيها؟ 1، يعني 16 تكون اكزاكتومون 1 هذه هنايا. وندير واحد الخط هكا.
سي تري بيان. دونك هذا اللي بالزرق اللي رسمناه بالزرق شكون هو؟ هذا هو لو ايفيكتيف كومولي ديكرواسونت، واللي بالخضر هو لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت. سي تري بيان. الوغ ها حنايا رسمنا لا كورب ديالنا، نتمنى انكم فهمتوا كيفاش كنرسموا. سي بيان. غير هنايا ركز معايا، نقدروا نرسموا بدلاله لو ايفيكتيف كومولي كرواسونت و ايفيكتيف كومولي ديكرواسونت، ونقدروا عاوتاني نرسموا باش بدلاله la fréquence cumulée croissante ou la fréquence cumulée décroissante. إلا إلا درنا هاد اللاكس هاد اللاكس او إيكغيك بدلالة اف اي، بدلالة لا فريكونس. أما حيت كيكون بدلالة الإفيكتيف فإن كنقولو إفيكتيف كومولي كرواسونت و إفيكتيف كومولي ديكرواسونت. سي تري بيان. هاد لو بوين هادي ساليناها. دابا غادي نشوفو القياسات اللي نحتاجوهم في لا ستاتيستيك، وهي البارامتر دو بوزيسيون. سي كوا سا لو بارامتر دو بوزيسيون؟ راه شرحناها في الحصه الاولى من البارامتر دو بوزيسيون، هي من بين واحد القياسات ديال الاحصاء ديال لا ستاتيستيك. فيهم ثلاثه الاشياء، فيها لي مود، لي مويان اريتميتيك، وفيها لا ميديان. سي بيان. الوغ نمحيو هاد الشيء ونكملو الكور كما العاده. نمحيو هاد لا كورب هذا راه سالينا منه. دابا غادي نمشيو لاول حاجه. سي كوا سا لو مود؟ لو مود سي سامبلومون سي توت فالور دو لا موداليتي دوني لو افيكتيف اي ماكسيموم. من التعريف ديالو راه ساهل. لا مود هو واحد الفالور ديال لا موداليتي. فين راه لا موداليتي في هاد ليكزومبل هذا هما لي نوت 3 7 8 10 اكسيتيرا حتى 16. يعني لا مود واحد فيهم اما 3 اما 7 اما 8 اما 10 اما 12 اما 15 اما 16. كيفاش انا نعرف انا شكون اللي فيهم لا مود؟ لي مود سي سامبلومون هو اللي عنده لو ايفيكتيف، يعني اللي عنده ان اي ماكسيموم كبير. شكون اللي عنده ان اي كبير؟ هو اللي 8. شكون اللي 8؟ هو 10. سي سامبلومون لو مود اي 10. شي حاجه بسيطه. هذا هو لو مود بالنسبه بالنسبه للكاركتير كونتيتاتيف ديسكري. ان شاء الله غادي نشوفوا لو كاركتير كونتيتاتيف كونتيني ونشوفوا كيفاش نحسبوا لا مود اكسيتيرا. صافي. سي بيان. دونك هاد لو بوين هادي بسيطه، يعني كنرمزوا لها ب ان، غنكتبوا للبروف. دونك ما نجيوش اون ديريكتومون نحطوا له، كنقول له on a n, le n est maximum, le n est maximum يعني l'effectif maximum égal 8. donc شكون اللي عنده l'effectif 8 هو le modalité 10. c'est simplement donc le mode est 10. صافي سالينا بالنسبه للمود. دابا نشوفوا لو موين اريثميتيك. لا موين اريثميتيك سي لو ريال نوتي اكس بار او او دو اكس. سي سامبلومون اما كنديرو حيت سمع لا موداليتي اريثميتيك، اما كنرمزو له باكس بار او كنرمزو له او اكس. دونك نتا الا كان البروف رمز لك وحده في هادو سي لا موداليتي اريثميتيك défini par معرف par واحد لا غولاسيون. شكون هي لا غولاسيون؟ ان لو اكس بار وهو لو موين اريثميتيك. لو موين اريثميتيك اكس بار كيساوي لنا اشنو؟ كيساوي لنا واحد على ان في لا سوم ديال اي ايكال 1 حتى ل بي ديال ان اي في اكس اي. صافي. شي حاجه بسيطه بزاف. كنديرو ان اف اكس اي. دونك هادي راه شرحناها لا سوم، شرحناها الحصه الفايته من اي ايكال 1 حتى لبي. بي شكون هي؟ هو اخر موداليتي عندنا، يعني عندنا 1 2 3 4 5 6 7. يعني هنايا في هاد ليكزومبل هذا بي هي 7. صافي. سي بيان. دونك الا بغينا نحسبوا لو موين اريثميتيك اكس بار بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا، عندنا ان هنايا. شكون هي ان؟ هي لا سوم ديال هاد ان اي، يعني هي 30 ياك هكاك. حيت كنقول له ان سي لا ايفيكتيف توتال. ان سي ايفيكتيف توتال. كتبوها هنايا ان ايفيكتيف
توتال. مزيان، هادي سي ان. مزيان. دونك قلنا الافكتيف توتال هي 30، يعني 1 على 30 فوا اش فوا لا صوم. دونك فوا لا صوم ديال هادو. يلا بدلنا، غنبداو ب اي ايكال 1 حتى ل اي هنا، يعني غنبداو بواحد ان اي في اكس اي. ان اي في اكس اي يعني ان واحد في اكس واحد. ان واحد في اكس واحد يعني جوج في 3. ها هي جوج في 3. اشنو عندنا لا صوم بلوس، غادي نمشيو اشنو قلنا هذا كونتور، يعني غادي نمشيو لجوج، يعني ان جوج في اكس جوج. ها هي اكس جوج، وها هي ان جوج، يعني 7 في جوج في 6، 7 في 6 اكسيتيرا، بلوس 8 في 7 بلوس 10 في 8 بلوس 12 في 4 بلوس 15 في جوج بلوس 16 في 1. صافي. دونك غنحسبوا هادي وغنشوفوا شحال كتساوي لنا. صافي. هذاك الشيء علاش كتلقى في لي طابلو ستاتيك زايد لك واحد القيمه. شكون هي؟ هي هادي ان اي في اكس اي. كيقول لك هادي سي ان اي في اكس اي. صافي. 3 في جوج 6. سي تري بيان. 7 في 6 42. كتبوها هنايا 42. 8 في 7 8 في 7 56. 56. 10 في 8 80. مزيان. 12 في 4 24 زائد 24 يعني تعطيك 48. 48. 15 في جوج 30. 16 في 1 16. سي تري بيان. الوغ احنا حسبنا ان اي في اكس اي. دونك الا جمعنا لا صوم ديال هادشي كامل وقسمناه على ان على لو افيكتيف توتال غادي يعطينا لو موين اريثميتيك. يعني غنجمعو هادو 6 زائد، دونك نهزو الكالكول هادي. دونك في ليكزام اكسيتيرا عندك تنسالي الكالكول، راه مكاين اللي يعتقك. 6 زائد 4 42 زائد 56 زائد 80 زائد 48 زائد 30 زائد 16 غتعطيك 278. دونك هادي تساوي لنا 278. سي تري بيان. مقسومة على اش؟ على 30. مقسومة على 30 إيكال. دونك مقسومة على 30 كتساوي لنا 9.26. 9.26. دونك في هاد ليكزومبل هذا عطانا 9.26 وهو إكس بار، يعني لو موين أريثميتيك. ألوغ نمحيو هادشي ونكملو. فاش وصلنا دابا سالينا لو موين اريثميتيك. دابا نشوفوا لو ميديان، كيفاش كنحددوا لو ميديان. سي تري بيان. خاصنا نعرفوا واحد الحاجه بعدا قبل. خاصنا نعرفوا ان لي ميديان نو با اونيك، ماشي وحيد. نقدروا نلقاو جوج اكسيتيرا. تقدر تلقى جوج ميديان. صافي. ما يمكنش دونك تقدر تلقى واحد تلقى جوج. صافي. دونك ماشي كونس ماشي اونيك. صافي. سي تري بيان. الوغ شكون هو لي ميديان؟ سي سامبلومون نقراو التعريف ديالو بسيط باش اننا نلقاو، باش نتاكدوا واش كاين اكثر من الميديان ولا لا. كنتاكدوا باستخدام هاد لي صوم هادو. صافي. الوغ لو بلو بيتيت لا ميديان هو لو بلو بيتيت موداليتي. شكون هو لو موداليتي؟ هما هادو الفوقانيين، يعني لو بلو بيتيت الصغير فيهم. ولكن نكملوا الجمله. دون اج دون لو ايفيكتيف cumulé est supérieur ou égal à la montée de effectif total. montée يعني النصف ديال الافكتيف توتال. هاكاك. سي تري بيان. غنشرحها لك بشويه علينا. غادي نهزو لو بلو بيتيت. لو بلو بيتيت يعني اصغر قيمه في لا موداليتي، ولكن دوك اللي مالهم لو افكتيف توتال النصف ديال دونك هنايا لو افيكتيف كومولي، يعني لو افيكتيف كومولي. دونك ها هما لو افيكتيف كومولي مالهم انهم خاصو يكونوا كبر او يساوي سوبيريور او ايكال، يعني اكبر او يساوي من 30 مقسوم على جوج. صافي. لو موتي دو افيكتيف توتال يعني النصف ديال لو افيكتيف توتال يعني على 15. ها حنا غنشرحوها. شوف مزيان. شكون اللي غادي نهزو بعدا لو بيتيت؟ ها هي لو بلو بيتيت موداليتي.
قبل ما نشوفوا لي بلو بيتيت موداليتي نشوف شكون اللي داخل بعدا في هاد لي بلو بيتيت موداليتي. شكون هما اللي عندهم لو ايفيكتيف cumulé est supérieur ou égal à la moitié de effectif total. La moitié de effectif total يعني النصف. n على جوج هو النصف. شحال هو n على جوج؟ هو 30 مقسومة على جوج هي 15. يعني غادي نمشيو للإفيكتيف كومولي اللي عندهم كثر أو يساوي 15 غندخلوهم في هذا القانون ديال لو بيتيت موداليتي. شكون اللي عند هذا 15 ها هو من هنا وحنا طالعين يعني 15 واش اخر و23 حتى هو واش اخر و27 واش اخر و29 و30 هادو كاملين مالهم اكبر او يساوي من 15 من ان على جوج يعني كيطبق عليهم القانون. عاد دابا نشوفوا هادو شكون هما؟ هادو سي لو ايفيكتيف هادو راه ان اي لو ايفيكتيف. حنا شنو غادي نشوفوا؟ غادي نشوفوا لو موداليتي ديال 15 شكون هي؟ لو موداليتي ديال 15 هي 8. لو موداليتي ديال 23 هي 10. لا موداليتي ديال 27 شحال هي 12 وهذه ديالها هي 15 وهذه 16. دونك غادي نشوفوا في لا موداليتي ديالهم شكون لي بلو بيتي اللي صغير فيهم هو 8. يعني 8 هو لو ايفيك هو الميديان اللي بغينا لا ميديان. دونك لا ميديان اي 8. صافي نتمنى انكم فهمتوا هذا لو بوين هذه سي تري بيان. لي ميديان عندنا هنايا هي 8 هكاك مزيان. الوغ كيفاش غادي نتاكدوا واش لا ميديان هي 8 باستخدام هاد لاصوم هذا؟ واش كيقولك هاد لاصوم؟ تبع معايا كيقولك ان لاصوم شوف معايا من جي ايكال 1 حتى لاش حتى جي ايكال اي ناقص 1. اي هو فين كاين لا ميديان. لا ميديان هنايا شكون هو؟ عندنا اكس 1 اكس 2 هو اكس 3 يعني اكس 3 هو لا ميديان اكس 3 كيساوي لنا 8. يعني هنا اي هو 3 يعني انه الا كان هذا الميديان هذا يتحقق هذا القانون ان لا صوم تبع معايا ديال جي ايكال 1 حتى لاش حتى جي ايكال اش. لا ميديان هو 3 ناقص 1. 3 ناقص 1 شحال هي 2. يعني غادي نمشي من 1 حتى 2 ديال اش ديال ان جي. اش خاصها تكون ضروري اصغر او يساوي مناش من ان على 20 على 2 عفوا هي شحال هي 15. 30 على 2 هي 15. نتاكدوا من هذه ثم نعاودوا نتاكدوا من الجوجه. صافي الو غنبداو اش كتساوي لنا هذه؟ غنعوضوها بواحد ها هي جي 1 زائد كونتور حنا عوضناها بواحد نعوضوها بجوج يعني ان جوج. واش نزيدو 3؟ لا لان حد جوج قالك. صافي شحال كتساوي لنا هذه؟ نتاكدوا واش صغير من 15. ان 1 زائد ان جوج ها هي 2 زائد 7 2 زائد 6 هي 8. دونك هذه اصغر من 15 سي تري بيان. دونك هذا ميديان ولكن خاصنا نتاكدوا من الجوجه شنو كيقول لك؟ تبع معايا كيقولك ان لا صوم مناش من اي بلس 1 يعني جي شحال هي اي هنايا عندنا 3 بلس 1 يعني 4 حتى الاش حتى البي هي عندنا هنا 7. صافي سي تري بيان ديال ان جي اش خاصها تكون صغيره مناش حتى هي من 15. اش نتاكدوا؟ يلا سير غنبداو من 4 ان 4 وحنا ماشيين بلس ان 5 بلس ان 6 بلس حتى 7. صافي غنحبسو هنايا 7. غنشوفوا واش اكزاكتومون هذا مالو صغر او يساوي 15. دونك خاصو يكون ان 4 فين راه؟ ها 1 ها 2 ها 3 ها 3 ها 4. ان 4 هي 8 4 2 1 يعني 8 بلس 4 بلس 2 بلس 1 8 زائد 4 يعني 12 13 14 15. دونك 15 راه اكبر او تساوي 15. صافي دونك هنايا 8 زائد 4 هي 12 14 15 سي تري بيان. دونك هذا سي ان ميديان لان تحققوا هاد الجوج هادو. صافي راه باينه
دونك نتايا راه بلا ما قادير لا سوم اكس راه باينه. دونك كتشوف بغيت تاكد ان اكس 3 هو لا ميديان، سي سامبلومون تمشي لاكس 3 فين راها اكس 1 ها اكس 2 ها اكس 3. دونك كدير له بحال هكا اكس 3 تمشي لان تجمع هادو اللي قبل من هنا. دونك 2 زائد 6 شحال 8، 2 زائد 6 8. دونك 8 مالها صغر من 15. تشوف عاوتاني اللي قبل منه مالتا 8 زائد 4 زائد 2 زائد 1 هي 15. 15 حتى هي راه اصغر وتساوي من 15. دونك هذا ميديان. اجيو بينا نتاكدوا واش هاد اكس 4 حتى هو ميديان. ها هي اكس 4 ميديان، سي تري بيان. نديرو 2 زائد 6 غتعطينا 8. 8 زائد 7 دونك فات 8 زائد 7 شحال غتعطينا 15 ياك 8. دونك هنايا نتاكدوا 7 لا 16. 16 ها نتايا نشوف 6 7 8 وي 15. وغادي نمشيو لهنا 4 زائد 2 8 4 زائد 2 6 وهذيك 7. دونك حتى اكس 4 حتى هي ميديان. حتى اكس 4 اي ميديان. علاش؟ لان تحقق الشرط ديالنا. ها هي نعاودو نتاكدوا اكس 4 هي هذه، اكس 4 هي هذه. دونك تاكدوا 7 زائد 6 دونك غتعطيك يعني غتعطيك 15 في كل شيء صافي. 6 7 8 8 زائد هذه دونك هي هذيك 15. وهنايا شحال تعطيك 4 5 6 7 وهنا 7. دونك حتى هي ميديان. اكس 4 حتى هي ميديان. غادي نشوفوا عاوتاني اكس 2 واش ميديان ولا لا. كنديروا هكا يلا شوف معايا من هنا ميديان. دونك هنا 2 ولكن من هاجي راه باينه. دونك 7 زائد 8 زائد 4 زائد 2 زائد دونك راه كبيره على 15. ما خاصهاش تكون كبيره على 15، خاصها تكون اصغر او تساوي 15. مزيان. دونك لا ميديان عندنا 2 في هذه الحاله هذه. عندنا اكس لا ميديان هنايا شكون هما اكس 3 و اكس 4 صافي. يعني لا ميديان هنايا هو 8 و 10 هادو هما لا ميديان. داكشي علاش قلنا ماشي اونيك، يعني راه يقدروا يشدوا 2 قيم صافي. سي تري بيان. الو نكملوا الكور ديالنا. طفات الكاميرا من الصباح انا كنشرح ولقيت حتى شفت لقيت الكاميرا انها طفات. معليش. المهم انه بقات ناير واحد البارتي الاخرى ديال الميديان. لقينا اكس 4 و اكس 3 انهم ميديان. مزيان هنايا كنلقاو اننا عندنا 2 ميديان. في هذه الحاله شنو كنقولوا ان عندنا انترفال ميديان. راه شي مرة كيقولك جبدو جبد لي انترفال ميديان كتجبدها له انترفال ميديان. شكون هو لو انترفال ميديان؟ هو المجال 8 10. هذا هو كيتسمى لو انترفال ميديان. مزيان. الوغ الا بغينا اكزاكتومون نحددو لا ميديان ديالنا فإنا كنقولوا له 10 بلس 8 وكنقسموه على 2 صافي. كنشدو الميليو ديال هاد الانترفال هذا. سي بيان. دونك الا جينا نحسبوها 10 زائد 8 دونك كتعطينا 9 باينه 9. دونك هنايا في هاد الحاله هذا لا ميديان هو 9. مزيان. الا بغينا اكزاكتومون نحددو لا ميديان ديالنا. الوغ هذه هي البارتي اللي بقات. دونك بقات نايره هاد البارتي الاخرى. في اغلبيه كتلقى ميديان كتلقى واحد كيعطيك غير بحال هكا اكس 4 كتحطهم ديريكتومون. الا عطاك 2 هنايا كنقولوا ان عندنا واحد الانترفال ميديان. دونك هاد الانترفال ميديان كنحددوا لا ميليو ديالو هو اللي كنحددوا لا ميديان ديالنا. مزيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديالنا بالنسبه لا ستاتستيك ديسكريبتيف.